ليلى، وداد، ندى، محفوظة، جليلة، نجيبة، بتول، كل واحدة لها قصة. أمهات لسنا بأمهات. هذه يعني نجيبة تعتبر بمثابة أمها، يعني لأنها عبارة من الله يرحمها أمها توفت اليوم تاريخ ترى وفاتها، ومن يوم صغير كان عمري 3 سنوات توفت أمها عنه، فهي خلاص يعني ارتبطت ببيئة، فأنا ارتبطت بلميس ربيتها وهي ربت خالد، يعني ما حسسناهم إنهم أيتام. سافر نوديهم ويانا، نجيبة تودي خالد يعني لميس يعني حتى الحج يعني ويانا. من يوم أنا صغير تعلمت أشيل المسؤولية، وهم من ضمن مسؤوليتي أنا أعتبرهم أمهاتي، مسؤول أنا عنهم. صدق فقدوا الأم، يعني فقدوا الأم، لكن هم عوضونا عن الأمومة. صراحة حسينا إن إحنا ولا عمرنا تأسفنا إن إحنا مثلا ما تزوجنا، والله العظيم يعني عمرنا ما قلنا يعني لو نفكر، حتى لو كان أحد يتقدم إلينا فكنت أنا أنظر إني أقول له ميسا اتركها يمين. بتول ونجيبة هذولين مو خالات بس، لا هذولين شيء كبير، خالات، خوات، أمهات، يعني مو الأم اللي تجيب، الأم اللي تربي. بنات أخوي آيات وإسراء، أنا تزوجت هي أمهم في ليلة، لأن أمهم أخذت أخوي، اثنين تزوجنا ويا بعض. كانت صديقتي عدل الله يرحمها، راحت إيمان، راحت الدنيا كلها والحياة كلها. تعبت يعني قتلتني إيمان وايد. شلون أقدر يعني دلين أشيلهم بنات؟ بس أنا يعني تقويت وقلت الله ومحمد وأهل البيت إن شاء الله بقدر. يعني عمودات الملجأ، يعني أي مشكلة تصيدني، أي شيء، يعني حتى نص الليل أرفع التلفون واتصل له. حضن دافي، يعني حب كبير. يحبوني حتى حين الأحفاد أحسهم يعني متعلقين بي أكثر وحدة لهم الأحفاد، خصوصاً دي السيدة اللي هي إيمان على اسم جدتها، هذه وايد تحبني. البارحة تصيح، البارحة هي متعشين برقد هي إدادي تقول كذي. أنا أحب إدادي وايد. هو يتيم، ما عندنا أم ولا أبو، يعني في حسبات أمها، يعني مكان أمها. بعد وفاة أمي كانت هي أخذت دور الأم في البيت. من يوم هو صغير يعني خلاص اعتبرته يعني نفس ولدي. أنا أخذت موقع بيتها على حساب إني أكون قريبة وياها، أمي تحت أختي هيفا، لأنني من يوم أني صغيرة ويا بعض في المدرسة، في كل شيء، في كل خطوة وياها يا بعض، أثناء مرضها غيرها، يعني تقول أنا بروح من الدنيا بس أختي موجودة، بس ندى ما تترك. أمي اضطرت إنها تسافر حق فترة علاج، خالتي هدت بيتها، أولادها في المدرسة اللي في الجامعة أصلاً كان، هدت كل شيء وراها وراحت ويا أمي، قعدت ما يقارب أكثر من 5 شهور. بس ما تبى أحد يكون مكان أمها، تقول ما أبي أحد يكون مكان أمي، كذي هذه الوضعية. أنا آخذ كخالة لكن ما تصير بدل أمي. مستحيل أحد ياخذ مكان أمي، بس خالتي ندى يعني غير، لأن مكانتها في قلب أمي غير، وأي أحد في قلب أمي غير أكيد في قلبي غير. يعني أبوي توفى أول شيء وإحنا كنا في علاج ويا أمي، مرضت واجد وتوفت وصاروا بروحهم في البيت، يمكن لأنني أكبرهم فأصير يعني حسبة الأم. أمه موصتنها علينا إحنا الاثنين، أنا وأخوي، تحمل في إخوانش وخلي عيونش عليهم. ما أدري، حاولت إن ألومهم، حاولت إن ما يكون عليهم قاصر شيء. ما أحسها مثل أختي الكبيرة، أحسها أمي، بس ما أخذت مكان أمي طبعاً. يعني تدرين لو قلت حتى سفرة ما لي فاد أطلع وخلي كأنه أحسه واحد يعني مني، يعني يمكن أمه هو داخل، يعني أم ولد أختي طلعت وسافرت عادي عندها، أنا أمي أطلع ما أنا قادرة. إحنا مو بس خوات، إحنا يمكن أقرب كصديقات، أقرب واحدة إلي من خواتي بمثابة أمي، مو بس حقي طبعاً، حق أولادي أزيد شيء، يعني أنا أعتبرها يمكن هي الأم الحقيقية إليهم.
يعني صدق جبتهم، لكن هي اللي ربتهم وهي اللي أحن عليهم مني، يعني كنت تستغربين. أحسهم أولادي، يعني مو أولاد خواتي، يعني ما يناديني خالة محفوظة، ماما، كلها ماما محفوظة. يعني حتى هذا الشعور تعرفين عليه، يعني شعور حلو، يعني إنه فاقدة إنه وجي ليش واحد يناديش، حتى أنا أقول له غدير إن شاء الله يظل يناديني لين ما يكبر. يعني إحنا كنا نقول إذا كبرنا من فشيلنا ما عندنا أحد يعني من ليلنا. إنها تعتبرنا نفس أولادها، وإنه يعني أحبش واجد. أحلى مفاجأة بصراحة. هلا حبيبي، مفاجأة. ما في أحد يعوض مكان الأم، لكن قلوبهم أكبر من الدنيا وما فيها. كل عام وأنتن أحن الأمهات.